بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم آمين الحمد لله رب العالمين وعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم ربنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم إيمانا بك وتصديقا بكلماتك وعملا بهديك واتباعا لسنة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك العفو والعافية والمحبة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب العالمين يا الله من اشترى ابن قبول فرما الله امر السوري افطر ذات ربي الله امر تلاوة تصفية تولي تمام ابن منيب قبول فرما اي الله رمضان الرحمن ويكون بأمر والمعروف رضا اي الله افطر فرما لكل لطف منزل ابن منيب معبود الله اي الله يرى الاسم معبود الله تنظم بأمر سبيل من قلنا يا الله يا الله يا رحم الراحمين يا أكرم الراحمين الله الله لمن ودي الله خطيبنا خطيبنا ركن دمناي الله بنا خطيب الله أمر القبور صليبنا إليه الله أي الله يتوم ورقص ويدر الرغم يغني ذات والملك الله ابن مني بما أبقري ديو أي الله جتو جسمي وهي قلبي بدني ليلى بمالي وغلسن الله بمال نعمت شفا نعمت دمال ما بخري ديو الله ابن البندر بھائی ابن منی کو شفا ديو الله ابن الشفا تاکہ ابن منی کو شفا ہو ديو یا اللہ یہ مدرسہ بڑھانے والا بھرنے والا تمام ابن منی کو قبول فرماؤ اللہ یہ مدرسہ ابن منی کو قبول فرماؤ اللہ یہ مدرسہ جتو من کے ساتھ جو خری بڑے خیبر وجہ اللہ اپنے منی کے خیبر مجھے اپنے منی کے میاں کرو اور ذرا زندگان اصل اللہ نیک آیاتی زندگی اپنے منی کے دان کرو اے اللہ مدرسہ سترے اللہ اپنے منی کے حقنی ربانی عالم بناؤ